فنية وقضاياها يمكن ناس خدم عليها برشا، لأنه ما انطلقناش من الصفر. احنا راهو انطلقنا لما بدينا نعملوا في تحليل الوضع، لقينا تقريبا 80 دراسة في وزارة التربية. راهو تونس لم يولد فيها الدعوة إلى إصلاح التعليم، لم يولد فيها تولد في 2015. إصلاح التعليم كان أهم مطلب منذ القرن 19. هذا هو سي عبد الباسط، منذ القرن 19. الأفكار موجودة، راهو الاستراتيجيات موجودة في رفوف المكاتب في مختلف الوزارات، لكن نحكيو على التنفيذ هون. اللي قمنا به احنا هو أنه أخذنا كل الآراء، عملنا التقرير التأليفي، بنينا مجموعة كبيرة من اللجان. اللجان على فكرة تشتغل مش فقط على محتوى التعليم، تشتغل على قضايا مهمة جدا اللي هي موقع الإنسانيات وعلاقتها بالعلوم، تشتغل على التوجيه، تشتغل على التوجيه، تشتغل على التوجيه، تشتغل على الزمن المدرسي، تشتغل على البنية التحتية على الضوابط اللي أنا دعيت له في المقال متاعي هو أنه احنا تقدمنا بطبيعة الحال. كنا نتمناو أنه نكونوا خلصنا كملنا المرحلة هذه التحضيرية. اللي دعيت له أنا هو أنه نعود إلى مسار إصلاح التعليم. متوقف الآن تقريبا مضطرب، يعني متوقف، يعني بشكل من الاشكال. اللجان ما زالت ماهيش قاعده تشتغل الان، فهمتني؟ الدعوه هي الى عوده اللجان العمل باش تكمل العمل نتاعها، تقدم المقترحات نتاعها، ووقتها يبدا تنفيذ الخيارات الكبرى لهذا الاصلاح التربوي. من وقتاش متوقفه اللجان؟ بضعه اشهر، يعني الان يعني عندنا بضعه اشهر اللجان ماهيش قاعده تتقدم في العمل نتاعها. وهذا يطرح السؤال، وهذا انا نقول انه الان كل الاطراف المتحمله لمسؤوليه الاصلاح التعليمي، لانه الاصلاح التربوي هو اتفقنا انه مسؤوليه كل الاطراف. كل الاطراف الان يلزمها ترجع، اولا لانه فما عمل كبير صار، عمل كبير، وهنا نتوجه بتحيه كبيره لكل الاطراف اللي شاركت في اصلاح التعليم. نتوجه للنساء ورجال خبرات مئات اللي شاركوا في هذا المسار. نتوجه كذلك بشكر كبير للفنيين والفنيات اللي قاعدين يستناو في انه نرجعوا للاصلاح. اولا لانها مسؤوليه اخلاقيه قبل ما يكون كل شيء. شو معناه؟ بدينا قدمنا قدرات بشريه وماليه، صرفنا، يعني استثمرنا في بدايه هذا المسار. بدينا نشوفوا في بعض النتائج الاوليه ولو انها ما هيش كافيه. السؤال اللي يطرح علينا الان، احنا ما عادش في مرحله الإنسان اللي يعطي الحلول وإحنا نطبقه. إحنا عملنا مسار تشاركي. كل الأطراف اللي في المسار التشاركي الآن يلزمها تعاود ترجع. هل لهذا علاقة بالأزمة القائمة بين الجامعة العامة للتعليم الثانوي ووزارة التربية؟ هذا جزء من الإشكال، ولكن مرة أخرى نقول أنه حتى طرح مثل هذه القضايا اللي هي قضايا مصيرية بالنسبة للمربين. المربين نعرفوا الوضع اللي يعيشوا فيه، الوضع المادي والمعنوي اللي يعيشوا فيه. حتى طرح القضايا هذه، الحل حسب رأيي هو في العودة إلى إصلاح التعليم، لأنه جزء من مسار إصلاح التعليم. واحدة من أهم اللجان اللي تشتغل هي اللي تشتغل على ملامح التلميذ، ولكن فما لجنة أخرى تشتغل على وضع المربي من ناحية الوضعية المالية اللي هي جزء من الكرامة. ثانيا كذلك من ناحية الوضع المعنوي، نعرفوا أنه المعلم والمعلمة والأستاذ والأستاذة كانوا في قلب العملية التربوية، ونتذكروهم شو الوضع اللي كان فيهم. ثم كذلك فما مسألة أخرى هامة جدا، وهي تكوين الإطار التربوي اللي هو له قيمة كبرى. إذا العودة إلى إصلاح التعليم هو حسب رأيي اللي نجم يخرجنا من التردد، يخرجنا من الارتباك، ثم هو اللي يكون الفضاء المشترك نتاعنا اللي نجم نطرحوا فيه. هذا متفاهمين فيه. ثم لجان منضبطه على الاقل قاعده تشتغل، ولا كل اللجان الان متخليه مبدئيا على المسار هذايا نظرا للوضع العام في البلاد؟ ثم اللجان ما زالت تشتغل او كل اللجان متوقفه؟ هي مثلا فما اشياء صارت في الوضعيه هذه. فما ندوات قاعده تعقد، فما استشارات، فما يعني محاولات لاستعاده يعني الاصلاح. ولكن اللجان بشكل عام معناها الان يعني معطل عملها. هناك ضروره الى عودتها. وفما مساله اخرى هامه جدا، وهو انه فما مشروع قانون أساسي للتعليم. هذا المشروع نحتاجه أنه يعرض على مجلس الوزراء ثم يقع عرضه على البرلمان، لأنه أولا قانون نوقش
قانون فيه الأساسيات لتعليم جديد لجمهورية جديدة. نقول الفصل الأول نتاعو ينص لأنه التربية هي والتعليم حق أساسي من حقوق الإنسان، أولوية وطنية مطلقة، يضمن بناء الذات، يساهم في التنمية الإنسانية الشاملة والمستدامة، ويأسس للنظام الديمقراطي. معناتها كلام كبير وكلام مهم، والحقيقة لازم ترجع اللجان تشتغل. أنا نحب نعرف علاش الإشكال هذا كان في الدولة نتاعنا في تونس في المدة الأخرانية، علاش ثم إشكال يعطل الحاجات الأخرين، ما ثم استمرارية الدولة، ولو ثم إشكال في وزارة التربية وبين النقابات، علاش هذايا ما يخليش العباد تشتغل لهم باراليل، معناتها ما يأثرش عليكم؟ علاش التشويش اللي قاعد يصير اليوم؟ أنا رأيي أنه إصلاح التعليم لما بدأ في 2015 كان يحمل آمال الشعب الكل، وبصفة عامة كان فما قبول لبداية هذا المسار. علاش كان يحمل آمال الناس؟ لأنه أولا قيمة المدرسة، أهمية المدرسة في حياتنا، كلنا نتاجها المدرسة العمومية، كلنا متشبثين بالمدرسة العمومية وما عندناش يعني حل إلا في مدرسة تقوم على المواطنة والكرامة وتقوم على التعليم الجيد. ثم في نفس الوقت لأنه بداية إصلاح التعليم كانت رسالة أمل للناس أنه نخرجوا من التجاذبات، نخرجوا من إضاعة الوقت، نخرجوا من يعني الاهتمام باليومي والأزمة وراء الأزمة وإدارة الأزمات، نخرجوا إلى ثقافة جديدة في المرحلة هذه الانتقالية، وهي ثقافة بداية الإصلاحات. كأنه إصلاح التعليم الناس شافت فيه أنه ينجم يكون قاطرة باش يسحب وراه إصلاح الصحة، إصلاح قطاع الثقافة، إصلاح النقل وغيرها من الأشياء اللي أصبحت تمثل أمل كبير للتوانسة للخروج من الوضع هذا متاع اليأس والقنوط وكذا. لذلك إصلاح التعليم لما بديناه كان على هذه القاعدة والناس اتأملت فيه خير. أنا رأيي أنه ممكن ما ينقصنا هو وجود رغبة جماعية الآن نتحمل فيها مسؤوليتنا الكل، نتحمل فيها مسؤوليتنا كمؤسسات دولة، مجتمع مدني، وسائل إعلام، القطاع الخاص، القطاع العمومي، وجود هالثقافة هذه متاع الإصلاح، الانتقال من ثقافة إدارة الأزمة وراء الأزمة، الانتقال إلى ثقافة الإصلاح. ولما نقولوا الانتقال إلى ثقافة الإصلاح فما خيارات أساسية لازمنا نعملوها. أولا أنه أولوياتنا تصبح الإصلاح. ثانيا أنه تجند كل أنواع السلطات التشريعية والتنفيذية للمشي في هذا الطريق وهو الإصلاح. ثم ثالثا أنه نمشيو بفكرة العمل الجماعي والمجهود الجماعي اللي ما تنجمش ظروف مهما تكون قيمتها. أنا قلت في المقال أنه فما ظروف حقيقية ولكن الظرفي يتحل. على فكرة الظرفي راهو يتحل. لكن قبل أنا قلت لك سعد الباسط، قريت لك قبل كنت متفائل أكثر من المدة هذه وقت بعد تاريخ 23 أفريل وصارت الجلسات واللجان، كنت تفاؤل كبير. بين 2015 واليوم 2019 مازال عندك نفس التفاؤل سعد الباسط فيما يخص الإصلاح التربوي؟ التفاؤل أولا بالنسبة للإنسان مثلي أنا نخدم في قطاع اسمه حقوق الإنسان. أنا التفاؤل عندي أنا مش اختيار. التفاؤل هو منهاج للعمل، لكن مش التفاؤل اللي ينسى المشاكل وينسى المعيقات، مش التفاؤل الساذج، لا، هو التفاؤل اللي كذلك يقرأ الواقع ويقرأ التغيرات بتاعه. أنا التفاؤل بتاعي مازال قائم، قلته في المقال، ولكن في نفس الوقت ننبه تقرأ الواقع سي عبد الباسط، الواقع اللي نعيشوه اليوم. راهو احنا كل نهار نسمع في الأولياء، جمعية الأولياء والتلاميذ كانوا حاضرين، التلامذة كنت تسمعهم قداش قاعدين يحكيوا، وانت في آخر مقال ليك خفت من جملة معينة كانت تقال تقبل، علاش نقرا أنا تو شو عندي باش نعمل بالقراية؟ تقريبا ولينا نسمعوا فيها برشا الأولويات هذه من الدولة من بين التلامذة، معناتها التلميذ هذا بيدو اللي ما عادش عنده ثقة وربما ما يرغبش باش يكمل، كيفاش من بعد باش توصل له برنامج إصلاح تربوي وباش ترجع تبني مجتمع كامل نتاع نشأة جديدة باش نجم الانتقال الديمقراطي وباش نعيشوا بالقيم نتاع الكرامة وغيره نتاع التربية والتعليم. معناتها بصراحة يعجبني التفاؤل هذايا إن شاء الله، لكن إن شاء الله يكون كل الأطراف متفائلة. اليوم في 2019 كيفاش نجموا نخرجوا مع الأزمة الراهنة؟ شوف كي نشوف الفكر الإصلاحي راهو نخرجوا على الفعل، على رد الفعل. يلزمنا نكونوا في منطقة أخرى اللي هي المنطقة أولا اللي تأخذ بعين الاعتبار المخاوف، والمخاوف كلها مشروعة.
ثانيا تقراها قراءة جيدة إذا كان فما مخاوف، إذا فما اهتمام، إذا فما مخاوف من كل أطراف المجتمع على موضوع، إذا فما اهتمام بذلك الموضوع واعتباره جزء مصيري في حياة الناس، ثم ثالثا وقتها نشوفوا شنو الحلول. إذا نقراو المخاوف، نعرضوها بكل مسؤولية، ثم ندعيو إلى العودة إلى مسار الإصلاح. لذلك أنا لما دعيت إلى مسار الإصلاح علاش؟ قلت حتى لا نفقد فرصة وحتى لا يصبح الوقت متأخرا. احنا الآن نتمناو أن المفاوضات على مستوى يعني البلد بصفة عامة تؤدي إلى نتيجة إيجابية. نتمناو أنه المفاوضات تقود إلى إعطاء أمل لأطراف عديدة في المجتمع. نعرف شريككم الأساسي الاتحاد العام للشغل. أنا مانيش فاهم شنو العلاقة بين التوترات الموجودة الاجتماعية في وزارة التربية وبين إيقاف لجان تشتغل. المفروض راهي معناها كل الحياة دي يشتغلوا على روح. هذه دعوة الآن نخرجوا. هذه دعوة على الأقل ما حلينا مشاكل هذيك، لقينا برنامج تعليم جديد نطبقوه ونخدموا على روح. وهذا رأي عديد الناس اللي في اللجان اللي هم فقط ينتظروا الآن في إعادة عمل اللجان وإعطاء فرصة لهذه اللجان أنها تشتغل مهما تكون الظروف، لأنه إصلاح التعليم هو مسألة حضارية، هو مسألة باش تاخذ وقت، هو مسألة أشياء باش تحقق فيها عام الجاي وأشياء ممكن تحقق بعد 10 سنوات. هذا مشروع حضاري. لذلك أنا أدعو من هنا أنه في هذه المرحلة بالذات أنه نعود إلى مسار إصلاح التعليم وأنه نعود إلى عمل لجان. على فكرة التبرم من التعليم وفقدان الأمل من التعليم، أنا قلت في بداية المقال أنه أول جملة من أول الجمل اللي سمعتها في المعهد الثانوي، أنا كنت في السنة الأولى من المعهد الثانوي، هي هذه الجملة التي تقول بعدم جدوى التعليم. راهو مشكلة التعليم مشكلة قديمة ومزمنة، لكن هاو شو الفرق بين مرحلة ومرحلة؟ قبل رغم كل المشاكل ونقائص التعليم، ولكن التعليم كان في جوهر المجتمع، كانت هناك محاولات لإصلاح هذا التعليم. اليوم احنا يلزمنا نعاود ونرجعوا هالمرحلة هذه مهما تكون المشاكل، يلزمنا نرجعوا إصلاح التعليم، ووقت نرجعوا إصلاح التعليم وقتها نرجعوا الأمل للناس ونخرجوا من هالبوتقة هذه متاع المشكلة اللي تولد مشكلة وتصبح عنا بالعكس نوع من المسار اللي تأمن به الناس وتنجم تمشي. قبل ما تحكي أنت خليني نحكي أنا في مسألة التعليم لأنه هذا شأني أنا. دوني نعرف شنو النقطة اللي باش تحكي فيها. مش نقطة، النقاط الكل. أنا جو كونسيدير بوكو، يعني نحترم المجهود الكبير اللي قاعد يشتغلوا عليه اللجان المختصين، لكن عندي لوم انه في فرنسا تعلمنا وقت اللي فما ريفورم دو ليكول دو لا ريبوبليك سان ديبا ناسيونال يدخل فيها لوك فيري وتعرف ادغار موران ويدخلوا فيها لي سبيسياليست لي غون سبيسياليست. جي كوم لامبرسيون العمليه قاعده تتم في غرف مغلقه، وبالتالي عامه الشعب الراي العام ني با او كورون دو سكي سباس. انا عبد الباسط باعتبار انه فما قواسم مشتركه في مجال معين، انا المشكل الكبير في الفلسفه التعليميه. هل يمكن لمدرسة الجمهورية أن تكون محايدة؟ عشنا كوارث قبل تحت المرحوم محمد مزالي، arabisation qui aboutit à une islamisation de la société. تعرف؟ هل يمكن، وهذا سؤال إشكالي، هل يمكن لمدرسة الجمهورية أن تكون خارج منطق الأجهزة الإيديولوجية للدولة وبالتالي لا لون لها إيديولوجي؟ الموضوع هو فيه جوانب مادية، زمن مدرسي، الإطار المادي، مسألة رواتب الأساتذة، هذا جانب يمكن أن يعالج. وتعرف أنت منطق المحاكاة، باش نجيب لي بيي سكانديناف باش نقول دون اون كلاس يا 20 إيلاف دون دي كونديسيون، هذا مش مشكل. المشكل الحقيقي في مستوى المناهج والبرامج والخيارات في علاقة بماذا؟ أولا لا يمكن إصلاح التعليم دون إصلاح كل المنظومة من التعليم العالي إلى التعليم الابتدائي. البارحة وقع إصدار رقم لست متأكد من دقته، 80% من مدرسي التعليم الابتدائي لم يتخرجوا من التعليم العالي، هذا نسوقه باحتراز. المستوى الثاني هو مستوى الجوانب التقنية، مسألة الربط بين التعليم والتشغيلية، وبالتالي ما هو مطروح في علاقة بملف البطالة. لكن ما هو أخطر
هو مسألة المضامين وما ذكرته منذ حين عبد الباسط مسألة الإنسانيات. يعني بعبارة أوضح التربية الإسلامية تتحول إلى دراسة مقارنة بين الديانات. مسألة حقوق الإنسان في بعدها الشمولي والفلسفة التي أفرزت حقوق الإنسان في علاقة بالتراث. كيف يمكن أن تدرس المواد الإنسانية بضوارب هابطة جدا؟ يعني هذا هو من المفروض أن يكون جوهر حوار وطني، والقضية ليست فقط قضية لجان مختصة ما هذا هو. أنا عرفتك باش تتحدث في النقطة هذه، لأنه كنت باش نفتح الموضوع هذايا، لأنه ثم شكون يقول مشروع الإنسان، ثم شكون يقول لك بفعل فاعل ثم تعطيل للجان هذايا وما يحبوش يتحل الحوار هذايا حتى تتفضل الأزمة السياسية والخلاف السياسي. من بعد باش نحكي وخاطر باش تحكي على مضامين سيغمون، والأهم هو المضامين. راك تنجم تبدل نمط مجتمع معين لحساب حزب معين وايديولوجيه معينه على الطرف الاخر. شوف انا كشاهد يعني وكمشارك في العمليه، في 2015 اخترنا توجه مغاير تماما لفكره الاسقاط او تحكم، معناها قوة من القوى في عملية الإصلاح. لذلك بدأنا باستشارة وطنية شاركوا فيها التلامذة، شاركوا فيها الأساتذة والإدارة، ثم عقدنا أكثر من ندوة وطنية قدمنا فيها نتائج هذه الاستشارة. لما بدينا عمل اللجان شو كانت الفكرة؟ كانت الفكرة أنه أعمال اللجان ستعرض في ندوات وطنية أخرى، ستبحث القضايا اللي هي القضايا اللي طرحت. وعلى فكرة الناس اللي يعتبروا انه المسار التشاركي ماهوش متوازن، لا، ورا العكس تماما. احنا لقينا ناس من الاولياء للمجتمع المدني للتلامذه للمربين، لقيناهم يطرحوا في القضايا اللي توا نحكيوا فيهم، هذا يطرحوا في قضيه الانسانيات وعلاقتها بالعلوم وضروره ايجاد توازن. يحكيوا على الفكر النقدي، يحكيوا على طريقة تدريس بعض المواد مثلا الدراسات التربية الدينية، يحكيوا على المحيط المدرسي، يحكيوا على معضلة كبيرة وهي العلاقة بين مختلف مستويات التعليم، بما فيه العلاقة بين الابتدائي الثانوي والإعدادي والعالي. فما ناس، وهذا كله موجود في الأشياء اللي ناقشناها. فما كذلك شنو هو المدرسة؟ المدرسة اللي نحلموا بها توا، شنو هو المدرسة إذا كان باش نعاودوا نرجعوها كأساس من أسس المجتمع، لأن الآن تهمشت ولت على هامش المجتمع. هنا طرحت قضايا فكرة المواطنة، طرحت قضية الاعتماد على فكرة جدوى التعليم، طرحت قضايا التسرب المدرسي، طرحت المدرسة كعامل إدماج، طرحت المدرسة كعامل يعني إيجاد فرص في الحياة، بل المدرسة تولي تخلق في الأزمات وتخلق يعني في اليأس من الحياة. لذلك طرح بشكل قوي في إحدى اللجان العلاقة بين التعليم والتعليم المهني، وأعطيت مكانة في إحدى اللجان، أعطيت مكانة كبيرة للتعليم المهني. ثم مسألة أخرى اللي هي في جوهر عملية الإصلاح التربوي، المدرسة ومحيطها. المدرسة فترة معينة انقطعت عن محيطها، لذلك وقع طرح قضية علاقة المدرسة بالجمعيات، بالمجتمع المدني، قضية علاقة المدرسة بالتكنولوجيا الحديثة اللي أصبحت تسير في حياتنا، علاقة المدرسة بالإعلام ووسائل الإعلام، ثم علاقة المدرسة بقضية أساسية وهي يعني التهيئة العمرانية. قبل المدرسة نتذكروها وإحنا في الطفولة متاعنا، المدرسة كانت في نفس الوقت هي المدرسة، المعرفة كانت هي مهارات الحياة، تعطيك مهارة لي براتيك تدمجك عن طريق مثلا كما المشكل دروس. تولي انطلق منه منظر هو انه القرار سياسي ما كانش قرار مجتمعي ولا مرهون دوما بالاراده السياسيه، كما تو هاكا واقف القرار. غدوه الانتخابات لو اعلم مش خارج تجيك معناها مجموعه اخرى ووزير اخر وقوه سياسيه اخرى يقول لك المشروع هذا الكل نلغيه، هنا نعاود برنامج اخر ونعمل لجان اخرى، او ما عادش نمشي فيه الموضوع، نعمل شويه اصلاحات في المنهاج اللي موجود عندنا الان ونحل بعض المشكلات ونتخلى عن المشروع. فهمت توا؟ يعني المشروع باهي والفكره واللجان وغيرها، ولكن ما عندهاش استقلاليه في علاقه بهذه الاطراف، بدليل اول نزاع بين النقابه ووزاره التربيه وشويه اوضاع سياسيه متداخله والمشروع وقف، انتم قعدتوا لبرا من الموضوع. نحب نذكر انه نحب ننسب شويه انطلاق إصلاح التعليم في 2015 لم يكن قرار سياسي مسقط. علاش؟
لأنه شبكة عهد للثقافة المدنية اللي هي متكونة من المعهد العربي لحقوق الإنسان والاتحاد العام التونسي للشغل ونقابة الصحفيين والقضاة والمحامين والشبكة الأوروبية المتوسطية والنساء الديمقراطيات وغيرها، قامت بحملة لمدة أكثر من عام حول إصلاح المنظومة التعليمية. درنا في الجهات الكل. إذن القرار السياسي كان استجابة لقرار مدني بضرورة إصلاح التعليم لحركة مدنية. هذا مهم جدا. ثم الطريقة اللي اخترناها أنه 3 أطراف تبدأ بحوار مجتمعي كانت كذلك تنسب الأمور على أساس على أساس لا يمكن الآن لأي طرف أنه يعني يشطب بجرة قلم. أكيد أنه هذا التعطيل يعني نعتبروه خسارة، ولكن المسار ما زال موجود واحنا حريصين على انه المسار هذا الان يتواصل. واضح ساعة بس الوقت ما عادش يسمح. وانا نحب نحكيو على الكتاب مصلحة تونس. اكيد مصلحة تونس. نحكيو على المجال العربي لحقوق الانسان، قضايا التعليم وتحدياته في العالم المتغير. نحكيو شويه على الندوه اللي صارت فيما يخص اصدار الكتاب هذا إلى جانب مسار الإصلاح التعليم. فما عمل كبير قاعدة تقوم به يعني عديد الأطراف، من بينها المعهد العربي لحقوق الإنسان وشبكة عهد، وهي أولا التفكير في قضايا التعليم من أجل إعطاء يعني شحنة إلى عملية إصلاح التعليم. وفي هذا الإطار إحدى الندوات، لأنه فما ندوات عديدة، إحدى الندوات كانت هذه الندوة الدولية اللي انتظمت بمناسبة إصلاح التعليم. داعينا كل الأطراف الدولية اللي عندها تجارب حقيقية في إصلاح التعليم من مختلف القارات. المرجعية وإلا أي تجربة؟ المرجعية نحكيو على فنلندا، نحكيو على هولندا، نحكيو على المغرب، غيرها من البلدان. ثم قمنا بتقديم التجربة التونسية في هذا الإطار أو بداياتها من أجل الاستفادة. عندنا كذلك الآن مشروع كبير قاعد يشارك فيه المعهد العربي لحقوق الإنسان، وهو فكرة مهارات الحياة. كيف نجمع بين تغيير الأفكار، جودة التعليم في المضامين، وكذلك إعطاء الطفل يعني مهارة الحياة. إذن هذه كلها مجهودات للتركيز على ضرورة مواصلة إصلاح التعليم. واضح. إن شاء الله الدعوات المتواصلة ودعت كل يوم من المنبر هذه ترجع لجان تشتغل على روحها باش نخرج ببرنامج أخير وتأليفي توافق عليه الناس الكل من أجل إصلاح المنظومة التربوية في بلادنا. شكرا لك سعد الباسط.